السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. على بركة الله فيديو جديد. حلوة ديال السميده بالكوك ما شاء الله، تتجي هشيشه وبنينه، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. ندوزو للمقادير. كاس ديال السنيده ديال العنبه، قبصه د الملح لتصحيح الذوق، وجوج بيضات كاملين، وقشره ديال الليمون محكوكه، نخلطوه بالضراب اليدوي مزيان تذوب لينا ديك السنيده، ونزيدو ليه كاس ديال العنبه ديال الزيت مائدة ما يكونش عامر، ونحركوه حتى هو مزيان، نخلطوه. ونزيدو شصيه ديال فانيلا ديال 7 غرام، المقدار ديال السميده اللي دخلنا في هاد الحلوة. وغادي نزيدو قبل كاس ديال الكوك، غنديرو الكمية الاولى يعني نص الكاس، نخلطوه مع الخليط، ومن بعد نكملو هذاك نص الكاس اللي بقى ديال الكوك، يعني نفس الكاس يعني باش غادي تعبروا يعني ديال العنبه. ونزيد شصيه ديال 8 غرام ديال الخميره الحمراء. والكميه اللي دخلت ليا في هذه الحلوة ديال السميده، والسميده تكون ديال الحلوة تكون ممتازة، لان كاينين جوج الانواع، واحد النوع تيكون دغيا تيتجمع في الحلوة، وكاين واحد النوع اخر تيكون مطلوق. تقريبا 450 غرام ديال السميده. فاش خلطنا الحلوة ديالنا غنخلوها ترتاح شوية، ومن بعد نشكلوها على شكل غريبة، ونفندوها في السكر glacé، ونفرشوا للطاوه قاعة glacé، ونبعدوها بعضياتها، ونشعلوا الفران من التحت والفوق. نشعلوا الفران قبل بشي 5 دقائق، نخلوه تيسخن، ومن بعد غادي نقصوا العافية من التحت ونخلو العافية من الفوق شوية تتشقق لينا ديك الحلوة ديال السميده، ونقصوا العافية من الفوق ونخلو الحلوة ديالنا تطيب. وهاد الحلوة تتوجد تقريبا 15 دقيقة على حساب الفران، كاين اللي تيخدم بالفران ديال الضو، كاين اللي تيخدم بالغاز. انا دات ليا 15 دقيقة لان عندي الفران ديال الغاز. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم، وفي امان الله وحفظه الفيديو الجاي.